صباح الخير، شراكم؟ ان شاء الله تكونوا ملاح، تكونوا بخير. كل فيديو تلقاكم نتوما بصحة جيدة يا ربي. ما نساوش نعطروا يومنا بذكر رسولنا الكريم عليه افضل الصلاة وازكى تسليم. نهار اليوم يا حبيباتي شوفوا كيفاش راهو صاحي، حتى فيه النسمه جاية تسخف منعشه، الله يبارك. المهم هنا صبحت لي الدنيا نقية بعد ال ménage تاع البارح كما كنتو شفتوه، الحمد لله كلش راهو ناقي. كنت فتحت التواقي تهوى لي الدار، درت القران كما متعودين معايا. ماذا بينا في النهار نديروا القران يا البنات بعد صبيحة. هذه حبيباتي هنا كانت كاينه وحده قالت لي porte-chaussures ديريها هنايا، هاني درتها انا حبيبتي. راني كل مرة نجريها في بلاصة، يعني ما مرة منا، فهمتوني؟ يعني الحوايج في داري ماهيش ثابتة، دائما راني نجري فيها. هنا حبوباتي كان القش تاع البارح وكنحو معاكم، راه كان نشف من امس يا البنات، ومن تعب ما قدرتش نحو. ها ولا دوكا نحو نديرو في السلب. هذه الحمد لله. شفتوا كي يصبح الواحد ديريتو ناغيه يصبح النفسية تاعو مرتاحة. عندي شوية ميعنات برك، هذه تاع الفطور وهذا تاع البارح، دوكا ندير كل حاجة في بلاصتها. هاي وراها كنت رتبت ميعنات تاع البارح كما كنتو شفتو، وغسلت الميعنات تاع الصباح تاع القهوة، خليتهم يقطروا. جيت ال glacière هذه عبيتها بالاكسبريس يا البنات، كانت ناطحتني شوية فيها les taches. هيا قلت اليوم جا نهارك، مليتها بال express Force Express كما شفتوا، وانا ندير به غير بداية يا البنات، ما عنديش liquide. كتعودوا راح تحكوا يا البنات بديك الجاكسه، ديروا فيها شوية ازيز وبلوها هكا بها Force Express ما يحرككمش ان شاء الله. انا مجربتها يا البنات، كي اللي شغل يفقد لها الخدمة تاعها كيما راكم تشوفوا. هاني نحك فيها normal، ما حرقتني ما والو. المهم نشكر جميع وحده علقت لي بتعليق الشابة والزينة، ونشكر مشتركاتي جدد نقول لهم مرحبا بكم، مشتركاتي القدم نقول لهم دار داركم حبيباتي، مرحبا بكم في كل وقت. ونشكركم على تعاليقكم ديك الزينة المحفزه اللي تخليني دائما نشيطه معاكم، ونحب نحط معاكم فيديوهات. والله غير حبكم ليا ولقناتنا، ما نقولش قناتي طبعا، يعني حاجة كبيرة بالنسبة ليا يا البنات. معرفتي بكم والله غير زادتني قراط كما يقولوا، فهمتوني حبيباتي. راكم خاوتي في الله، ونحبكم كما راكم تحبوا قناتي حبيباتي. ان شاء الله تقعدوا لي دائما اوفياء، ونقعد وفيه لكم كل مرة نحط لكم فيديو. راني عارفه راني نطول ياسر، mais هاكم عارفين يا البنات الظروف، يعني كل واحدة وظروفها. كاين اللي تسمح لها تحط يوميا، كاين اللي تحط فيديو نهار بعد نهار، وهذه هي. ممكن وحده سقستني على ال support تاع ال glacière هذه، نقول لك حبيبتي شريتو كيما هاك، وكاين اللي demander عليه، يعني عاد السوداري يسوديه لك كيما تحبي نتيا. حبيباتي اليوم جيت ندير معاكم صابلي الزيت بواحد المكون ان شاء الله يديرها طرية وكيما يحب الخاطر. تابعوا معايا غير المقادير ان شاء الله وتنجحوا فيها. انا استغفر الله، انا الحق من مشتيش نمد الوصفات هكا، بصح كي نلقى حاجة ناجحة نشتي نديرها معاكم غير بالزيت يا البنات وبالسكر العادي، مش سكر glacé. هاي وراها دير كيس سكر، درت 4 بيضات كيس سكر. هاي وراها نخلطو جيدا المكونات. نبدو نضيفو في الزيت بالعقل. شوفي راح نعطيكم واحد التجربة، يعني حاجة يعني ندير فيها ونجحت لي، ان شاء الله نتوما تجربوها. شوفوا اي حلوة تاع زيت ماذا بكم الزيت تكثروا شوية، فهمتوني؟ زعما كيما الكروكي ولا هذه النوع تاع الحلوة، راح ديروا كاس، نتوما ما ديروش كاس واحد، ديروا كاس ونص تاع زيت، هكا باش تجيكم الحلوة هشيشه، ما عندي ما نقول لكم، ما تجيكمش قاسية. جربوها ورجعوا لي بالخبر. انا نزيد نص كاس الزيت اللي قلت لكم عليه. والله غير ما تندموش عليها، انا كنت قبل ندير غير كاس واحد، الحلوة تاع الزيت تجيني قاسية، فهمتوني؟ من بعد نتخلط. شوفوا كي درت له الزيت، شوف يجي ناعم كريمي يسخف. شوف هاي وراها، هذه كاس ونص تاع الزيت. بدي نديرو في النواشف هكا. هنا عندي مغرف كبيرة تاع لافاني، وراها وعندي كاس كبير، كاس يعني اللي تقيسوا به كملوا به انشا. نبداو نضيفو في الفرينة، نديرو في الفرينة تدريجيا، نديرو كيس خميره، ما نديروش زوج كما في الكروكي، نديرو غير كيس يا البنات، باش صابت ليكم عارفين شوفوا تجينا طالعه ياسر. انا قلت كيس يكفيني. نبداو نخلطو بيدنا حتى يتلم العجين تاعك. هنا المكون السري اللي قلت لكم عليه يا البنات، انه تضيفوا لها حليب بودره، ما ديروش حليب مايه، ديروا زوج ولا ثلاثة كيما تحبوا، قد ما تكاثروا تجيكم طرية. هاي ورا انا درت ثلاثة. هاي راها العجينة، شوفوا كيفاش طرية، الله يبارك. ما ديروهاش محزوقه يا البنات، حتى قد ما تقعد تشرب وترجع على حسب الفرينة تاعكم. هنا كانوا عندي هادو يعني لو من وقت رمضان تلقاوهم في الديول، ماذا بكم تحفظوا بهم. راح نستعمل هذا الطعام. نبداو ان شاء الله. من بعد ما كملت هاهي نديروها في الفرن طيب على درجة 180 درجة. نعاود نولي لكم الكمية اللي درتها لي عجينة تاع الصابلي، هاي وراها كانوا كاين حبات شوية حماروا لي، صح ما عليهش كلشي تيكل. المهم فطور الصباح الواحد كينوض ما يلقى حاجة يفطر بها. هاي وراها دوكا ندير لها المعجون. عندي المعجون ذاك الماء شوية بمزهر شوية برك، ندير له قطر هكا باه يتلكاه لي ان شاء الله. هاي وراها شوف كيفاش غير بالزيت يا البنات. يا شيشة الله يبارك روعه. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة تاع نهار اليوم. رانا وصلنا لنهاية الفيديو، ما تنساوليش داك الجام والتعاليق الزينة كيما نتوما، ونقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه. مع السلامة.